السلام عليكم، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفرحانين وناشطين وما ناقصكم حتى شي خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نبداو بالصلاة على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الشميشه يا اختي، الشميشه، طلع شوية ال rideau. ايوا البنات، اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ عرفتوا هذا ال moustique نسيتو حتى شفتو دابا تقلز من هنايا. عرفتوا هاد النهار البنات صبحة واحد الشميشه والحال سخون، والله العظيم انا نقصت الحوايج كاملين. ايوا ان شاء الله فيديو جديد. انا اختي شوفوا شنو وصلني واحد ال couvre-lit غن partager معكم لاول مرة غادي ندير هذا ال style هذا، غنوريه لكم. الصراحة واعر. هادو البنات اللي خارجين دابا تيكونوا غلاضين. هذا اختي حنا تا جات الشميشه عاد جبت هاد الغليظ، يلاه وصلني commandé تو البنات. كيف ما كتعرفوا دائما جميع ال couvre-lit ات ديالي، جميع الملايات، جميع les زور تناخذهم عند شيماء. شيماء راه كاينه في سلا، كدير توصيل لجميع المدن المغربيه، راه ما شاء الله. دخلوا عندها وتصيفط لكم تصاور موديلات ديال بيوت الناس، ديال الوليدات، اللي بغيتو تلقاوه عندها. وراه كدير بنات توصل لجميع المدن المغربيه. ومن اختاريت هذا، انا راكم عارفين اختي العشق ديالي هما الالوان الترابيه. ايوا هنايا لالا غادي نوريكم يا اختي ال couvre-lit. عرفتوا هاد ال couvre-lit؟ انا عارفاكم غيعجبكم، من احسن les couvre-lits اللي دازو عندي. عمرني في الصراحة جربت هاد النوع، وعرفتو راه العافية العافيه. عرفتوا البنات، تصوروا صورت لكم فيديو اليوم ولا غد لي دابا كندير لكم مونتاج، يعني تغطينا به بالليل سخون، والله العظيم البنات تديروه غير بوحدو، ما ديروا لا كاشه لا حتى شي حاجه، وكيجي انيق. المهم اول حاجة البنات خديت ضروري ليزار ديال لاستيك من التحت. راكم عارفين ما تحط ال couvre-lit نيشان هكاك. خديت هذا في هذا اللون هذا الذهبي، الصراحة غزال والرطب وكيلمع. دابا تشوفوا باش غادي نحطو في الناموسيه وتشوفوا اللمعان يا اختي، وايلاستيك كيتجبد. وخديت له جوج مخيدات نيت راه كيمشي معاه، وراه عندها الالوان، لا هذا ديال لاستيك ولا ال couvre-lit اللي خديت. شو البنات راه كيتجبد. بالنسبة لبنات الناموسيه راه ما عنديش الكبيره، راه عندي غير الصغيره. وهذا البنات هو ال couvre-lit. حتى ال couvre-lit البنات راه فيه جميع اللوينات. انا راكم عارفين اختي العظام ديالي تيمشيو لي الالوان الترابيه، داري كلها ترابيه، بحال تقولوا راني عايشه في الصحراء. ها انت اختي شوفي لي ال couvre-lit، صراحة واعر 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 واعر، عرفتي راه غزال ما يمكنش. شوفوا لي الظهر ديالو ومغلف مبطن، عرفتي تغطي بهذا والسخونيه تدخل لك العظام كما قلت لكم سخون. ومهم بعدا اول حاجة ضربتها بواحد المسحه لبيت النعاس، ما شاركتش معكم، مسحت اختي الغبرة، درت l'aspirateur. ايوا غادي نحيد عليا هاد ليزار القديم وهاد الشيء، المهم داك التخربيق الاول اللي كنت دايرة. وغندشنو يا اختي، شفتوا البيت عندي ترابي. المهم انا كنحماق على الالوان الترابيه اختي، ما تقولوا لياش، وكل سبحان الله والذوق ديالو. المهم هنايا درت هاد ليزار ديال لاستيك. كما قلت لكم انا راه عندي الناموسيه زعما الصغيرة ماشي الكبيرة، لا تمشي شي وحده عندها الناموسيه كبيرة وت commander هاد لاستيك وما يجيهاش بحال ديالي. وهي كما قلت لكم راه عندها العبارات ديال النوامس الكبار. انا راكم عارفين البيت عندي صغير وغندير ناموسيه كبيرة وصافي. سبحان الله راه قاده انا هادي، يعني راه الانسان تينعس تيدور تيتقلب، ايوا هذيك هي اهم حاجة. صافي قاديت هاد ليزار. كما قلت لكم هدف راه مخطط. انا فاش تنقرب لكم الكاميرا وتشوفوا صراحة شكون اللي بحالي كتفرح فاش كتجيبي شي فراش جديد، والله العظيم الا النفسية كتبدل وكترتاح وكتحسي بحال راه ما عرفت شنو درتي. فاش كتبدلي شي حاجة، وسبحان الله بالخصوص في بيت النعاس كتبغي دائما تبدلي ال couvre-lit ات. دابا الحمد لله عندي زعما ال couvre-lit ات كنبدل كل تفريشه، وراه عندي الوان اخرين راكم شفتوا، كان عندي الابيض وال rose، عندي ال saumon، عندي ال gris والابيض، زعما كنبدلوا. هاد الخطرة تشهيت هاد اللون هذا الترابي. المهم بالنسبة للبنات اللي غيبغيو يتواصلوا مع شيماء، راه كما قلت لكم غنخلي لكم النمرة ديالها في اول تعليق مثبت، وغير صبروا عليها حيت بزاف البنات كيقول لك لا راه ما كتجاوبش. لا اختي ماشي ما كتجاوبش، الله يحسن العوان، الانسان تيكون مدروك، راكم عارفين اللي بيع والشراء كيكون الانسان مدروك، داك الشيء علاش. اما هي راه كتجاوب والله يعمر بها، ومنا حنا اختي كتجاوبنا، تنشوفوا عندها شي حاجة تنقول لها اختي صيفطي ليا. باش ن partager، كتقول لي اها مرحبا. لا لا، شيماء غزاله والله. كون كانت شي وحده اللي التعامل ديالها خايب راه ما شاء الله راه عامين وانا تنتعامل معاها. واش زعما كاع حنايا حتى لهاد الدرجه؟ لا، غير كتكون مسكينه الضغط. وخليو لها message ولا صيفطوا لها audio، راه فاش غادي تشوفوا راه ضروري غتجاوبكم. على هي علاش كدير هاد البيع والشراء؟ باش انها تبيع وترزق حتى هي. الله، اما الا جات ما تجاوبش هادي وما تجاوبش هادي، راه ماشي ما درناه. صافي البنات، ان شاء الله غير خليو لها message راه تجاوبكم. وكما قلت لكم راه عندها الالوان، قولوا لها تصيفط لكم الالوان. راه كاين الزرق، كاين الخضر، كاين ال rose، كاين ال orange، كاين الموف. المهم فيه اللوينات بزاف وفيه اختيارات بزاف، وهو اللي يصلح في الصراحة في هذا البرد. عرفتي كما قلت لكم راه كاشه couvre-lit وكاشه. حنا تغطينا به كما قلت لكم في الليل، والله الا بلا نبقى كل خطره هزه ال coffre، هز الناموسيه، رد الناموسيه، هز هذا. انا بقيت دايخه كنقول واش هاد الزواقه نديرها لتحت ولا نديرها الفوق. المهم بقيت دايخه. تتقولوا لي نتوما دابا راه هاد النهار درتها هكا ولا غد لي عاوتاني قلبتها، درت داك ال simple لتحت والزواقه درتها الفوق. المهم انا غادي نفرشو معكم وقولوا لي بكل صراحة كي جا. انا بعدا عجبني والله العظيم. ملي شفتو عندها في التصويره، صيفطات لي قالت لي شنو الالوان اللي بغيتي، حتى هي بقات تموت عليا بالضحك، قالت لي سبحان الله عندك لون واحد باش خدامه. قلت لها ما تعاودش انا تصيفط لي الالوان الساطعه، صيفط لي غير داكشي الترابي. اللي وشوفوا اختي ال couvre-lit كي جا في الصراحة غزال. نقرب لكم باش تشوفوا المبره ديالو. شوفوا هو راه باين بلا ما نشكروا لكم، كيجي رطيطب وغليظ كيف ما قلت لكم بطن. شو البنات، انا قلبت لكم على الدار ديالو وعامر من الداخل، ماشي زعما هكا خاوي. صراحة زوين، انا بعدا كيف ما كيقولوا حبيت. هنايا اللي زار التحتاني اللي بلاستيك، شفتوا البنات كي داير. انا غادي نقرب لكم وشوفوا جا مع ال rideau مع الماريو، جا هو هذاك. المهم عجبني انا، تعطوني نتوما الراي ديالكم. ايوا اختي، ودرنا شوية ديال التباخيره، شوية ديال الجاويه صلابان. هذا البنات راه البخور ديال السعوديه، واحد صاحب اسماعيل عطاه له، عطاه غير بزيقه، غير جاد ما نبخر واحد جوج خطرات ولا ثلاثه، ولكن ما شاء الله زعما راه غزال والله العظيم. صافي انا بخرت هكا البيت عرفتي، وسديت الباب وبقات ديك الريحة فنه، عرفتي جا واحد الهدوء في البيت، يا سلام عجبني والله العظيم الا عجبني. صافي انا قديت البيت سديتو. المهم الدار عندي مجموعه، ودخلت للكوزينه باش غادي نصاوب الغدا، وقلت تنمسح البوطه. عرفتي البوطه اختي ديروا راسكم ما شفتوا والو، تزلعت ليا فيها القهوة ودرت عرفتو الحرشه، التفرتيت ديال الحرشه راكم عارفين، وما بغيتش نطيب عليها هكاك. صافي غادي نطيب الغدا وغادي نلبس حوايجي. المهم انا راه طيبت الغدا البنات وخرجت دغيا دغيا. عيطات ليا نهاد، درت اختي واحد ال cadeau لماما، درت لها مفاجاة ما كنتش عالماها، خيطات ليها واحد صوبات زعما كجليلبات. راكم عارفين نهاد كتاخذ ال commande، كتخيط وكتبيع جليلبات واقفين. واش تحت حطات واحد story، قلت لها والو ديك الجلابه حطيها، حيدي التصويره ديال ماما هذيك. ايوا صافي وتفاهمنا وهبطت عندها، جابت لي جليلبه راه partagيتها معكم في ستوريات، ودابا نوريها لكم هنايا. درتها لها cadeau، خديت ليها واحد الشال غزال ب les strass. خسارة الشال ما وريتو ليكمش حيت حتى كنت خارجه مع اليوم غاديين البنات، خارجين هكا، ماشي خارجين، غاديين عند عيالات الويسي مع شيخي، مع مرة مرة مسكين كيبغي يطلع تما كيبدل الجو صافي وكنديو حنايا. وكما قلت لكم فاش كنا خارجين مشيت خديت ليها هكا الشال. ونا اختي درت مريقه، ها نتوما كيف ما كتشوفوا درت فيها شوية ديال البطاطا والكفته والزيتون. هاد النهار نهار السبت راكم عارفين تيكون عندي الغدا مزروب، لان كتكون عندي الكره ديال الدراري، ما كيصلح لي ندير لا طاجين لا ما كيصلح لي ندير داكشي متول. ايوا صافي البنات، الغدا راه كيطيب. ايوا وهاد الطورطه هادي غنجبدها. شو سبحان الله من كتبت اختي غادي نديها معايا، حيت البارح programينا اننا غادي نمشيو. ايوا صافي غادي نديها معايا دابا. هذا ما كان. عرفتي دابا مع بيتها من البارح، لكم ان تتخيلوا كيف سيكون المذاق، غادي تكون رائعه، غتكون بنينه. ايوا صافي هذا ما كان. عرفتوا البنات ما كاع ما غادي نتغدى من الصباح ولا كنقض هاد الطاسه هادي ديال الكركاع، خليتها كامله. ايوا صافي غنحطو البيت غدا ونلبس ان شاء الله نشدو الطريق. وني البنات عمرت الماكينة ديال التصبين، غنسينا حتى تسالي، هاي مازال 52 دقيقه. المهم بالنسبة للبنات اللي كيسولوني الماكينة ديال الصابون هذه البنات راه عندي سامسونج، وهي بصراحة كتصبن زوينه، كتصبن زوينه. وبالنسبة للحوايج اللي كيكون فيهم مثلا الخرقوم ولا شي tacheات اللي صعابين، راه كندير لهم البنات ديك الرشاشه ديال فانيش، راه في ال rose كتباع في مرجان. عرفتوا التصبين راه كيتجمع لي. شوفوا نتوما راه ناشره هنايا الحوايج. ومازال عندي هنايا، ومازال عندي تما التصبينه ديال التقاشر، حيت كندير التقاشر البنات بوحديتهم. وعين نوريكم، شوفوا هذه مازال الصراحة ما نكذبش على الله ما جربتهاش. هذه صاحبتي كتجيب ديك السلعة ديال Primark وديال Shein، وعطات لي هاد الصابونه هذه، ما عرفتش واش لقيتها جايبها من Shein ولا ما نعرفت. ها هي détachant زعما ديال les taches. صراحة مازال ما جربتهاش، هي راه مازال البنات جديده، غنجربها والله زعما وحيدات ليا les taches حتى نقولها لكم ونبارطاجي معكم صاحبتي زعما اللي عطاتها ليا. ها هي راه مكتوبة فيها هنايا، شفتوه كيحيد les taches ومهم طبايع. وقالت لي زعما كتفزقي مثلا ديك ال tache اللي عندك هكا في pull ديال ولادك ولا ديالك ولا راجلك، وكدهني الصابون وترميها في الماكينة تصبن. مع تسالني داك Vanish وقلت نستعمل هذه نشوف على الله. اختي راه خرجوا العجب، هذه راه ديال الخارج، هي راه باينة غير من الكتبة ديالها، شفتوها ماريات. ما عرفتش واش كتجيبها من Shein ولا والله ما عرفت. المهم انا غنجربها الا صدقات ليا اللي عليا والله تنبارطاجيها معكم. وبالنسبة كما قلت لكم البنات الماكينة راه مزيانه زعما زوينه، سامسونج راه ماركة معروفه، غير انا البنات راه ما واخداها جديده، راه واخداها غير bonne occasion، فهمتوا؟ ما خديتهاش الصراحة جديده. ايوا اختي هادشي اللي كاين. المهم البنات انا لبست حويجاتي دابا. المهم اختي هاد الفستانه ديما لاصقه فيها، ما تضحكوش عليا، عرفتوا علاش؟ كتعجبني وطويلة وكتسخني. عرفتوا البنات؟ شوفوا غادي ندوز دابا عند ماما هي الاولى، نوريكم. حيدوا لي ودي كنصور. خديت لها البنات جلابه ما عندني، هاد راه بارطاجيتها البارح معاكم في انستغرام. والله ما كنت البنات عواله عواله ندير لها ان شاء الله جلابه في العيد. هادي شتا حتى ثاني هاد في story وانا نطير عليها. ها انتم دابا عاود طويتها ما فيا اختي ما نحلها. اللي بغات تشوفها ترجع للستوريات، ها هي في الكحل. نمشي دابا ناخذ لها شال، وهذا هو ال cadeau ديال ماما ديال العيد ان شاء الله. باغا ندير لها جلبه في العيد وهي كتحماق على الجلب ديال نيهاد، ايوا قلت غندير لها هادي، ها هي في الكحل البنات. راه كيما قلت لكم راه حطيتها لكم في الستوريات، دخلوا تشوفوها في الستوريات لابسه هانيات. واختي ما نقدرش نصبر، غنديها لها معايا باش ندي معايا الرضا في الطريق. ايوا صافي هذا ما وهنا صافي البنات، دزنا على شيخي وشدينا الطريق. صراحة الشميش عرفتو جبده ديال الطريق، عرفتو تقريبا ساعة ديال الطريق، حيت انا ساكنة في الوسط ديال مكناس وهما ساكنين في الخارجين في الخرجه زعما هكا ديال مكناس. راه عارفين الناس اللي هكا في مكناس لوزين بعيد شي شوية، عرفتوا بحال حنا مسافرين. صافي وصلنا، راكم عارفين ما يمكنليش اختي نصور لكم داك الجمعيات، جلسنا تجمعنا، راكم عارفين فاش تكون العائلة مجموعه. وهنا اختي وصلت الوقيته ديال ال goûter. المهم راه بارطاجيت معكم البارح ستوريات، عرفتي صورت لكم هاد السفنج اللي معمر بالحوت وبقاو البنات جاو معجب. هذا اختي تيديروه هما العائلة ديال راجلي المناطق ديال الجبل الجباله. ايوا هذا ما كان حدنا، نوصل معكم هذا الفيديو، بسلامه.